حبيب الله لا اله الا الله الشهيد حبيب الله لا اله الا الله عبد الله حبيب الله لا اله الا الله الحاجي حبيب الله الحاجي حبيب الله لا اله الا الله والشهيد حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله لا اله الا الله والحاجي حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله لا اله الا الله والحاجي حبيب الله لا اله الا الله عبد الله حبيب الله لا اله الا الله حبيب الله لا اله الا الله والشهيد حبيب الله لا اله الا الله الحاجي حبيب الله لا اله الا الله عبد الله حبيب الله لا اله الا الله والشهيد حبيب الله لا اله الا الله والحاجي حبيب الله لا اله الا الله عبد الله حبيب الله لا اله الا الله حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله لا اله الا الله والشاهد حبيب الله لا اله الا الله حاجي حبيب الله لا اله الا الله والشاهد حبيب الله لا اله الا الله عبد الله حبيب الله لا اله الا الله تحية كل مناضلين ومناضلات في هذا الوطن نعيش في مرحلة الردة لم يبقى لنا سوى النضال طريق الاختيار الذي نؤدي ثمنه بالحياة وبالحق بالحياة إن أسفي لا زالت تلملم جراحها من استشهاد الشهيد كمال عماري الذي لم يتم بعد رفع التراب على ملفه ولم يتحرك من طرف الأجهزة القمعية ولا من طرف النيابة العامة لينضاف إلى قافلة الشهداء اسم جديد هو عبد الله الحجيلي تغمده الله برحمته عبد الله الحجيلي هذا المناضل الشهم الذي فارق الحياة إثر الضربة التي أصابته وهو في معتصم الكرامة مع الأساتذة المفروض عليهم التعاقد رفقة ابنته هدى هذا الأب وهذا النموذج للنضال والتحدي وإنه فعلا لن يكون إلا من عيار فلسطينيين ومن عيار المغاربة الأحرار الذين سقوا بدمائهم أرض هذا الوطن فها نحن الآن في آسفي في عرسها النضالي أنها تخلد الشهيد عبد الله حجالي إلى متواه الأخير إننا نعاهد الجماهير ونعاهد الله على أننا سنسير على نفس الطريقة ونفس النضال حتى تحقيق المطالب وحتى رفع الحجرة وكل من تسول نفسه الإهانة بكرامة الإنسان المغربي المجد والخلود للشهداء وعاش الشعب المغربي حرا طليقا والحرية للمعتقلين أيضا ورحمة الله على جميع شهداء الشعب المغربي تحية أول شيء حداد على وطن أول شيء تعازينا الحارة لأسرة عائلة الشهيد الصغيرة الصامدة المناضلة وأعزائنا الأسرة الكبيرة الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد وللشعب المغربي اليوم ينضاف اسم من أسماء الشهداء ويكتب اسم من أجل الكرامة والحرية أن الشهيد عبد الله حاجلي هو أعطى درس للأجيال أعطى درس للشعب المغربي أعطى درس من أجل الكرامة من أجل المطالبة بالحقوق
من قتل الشهيد هو النظام المغربي، هو المسؤول عن مقتل الشهيد عبد الله حج حاجيلي ابو الاساتذه. اللي كنقولوا اليوم الجرائم اللي كترتكب حق الشعب المغربي وفي حق ابناء ديالو وفي حق الاساتذه اللي دنا فرض عليهم التعاقد، اليوم كتبين من خلال الجرائم ومن خلال استشهاد ومقتل الشهيد عبد الله حاجيلي. حاجيلي لم تنساه الذاكرة، سيبقى خالدا في ذاكرة الشعب المغربي. حاجيلي أعطى درسا لنا، أعطى درس لنا أجل الكرامة، أعطى درس في الكرامة، أعطى درس للأجيال خصوصا الأسرة تعليم. حاجيلي خرج واحتج وطالب مش من أجل المناصب، مش من أجل الوظيفة، مش أجل باش بنتو توظف، من أجل الشعب المغربي، دافع على قضية الشعب المغربي وهي قضية التعليم، لأن التعليم أصبح في خبر كان، لأن التعليم في مزاد العالمي. واللي كنقول اليوم على الجرائم اللي كتمارس حق التعليم وفي حق أبناء الشعب المغربي، اليوم الشهيد عبد الله حاجيلي سيشهد عليها، سيشهد عليها. حاجيلي لم يموت، مات الوطن ولكن حاجيلي لم يموت، كتب اسمه مع الشهداء الأبرار، والمجد والخلود للشهداء الشعب المغربي. عبد الله حاجيلي مات مقتولا، فالنظام المغربي هو المسؤول على مقتل حاجيلي. لن يتنصر من جرائمه الاقتصادية والسياسية في حق أبناء الشعب المغربي، في حق ثروات منهوبة، في حق مجموعة من الحقوق المغتصبة، في حق مجموعة من كرامة الشعب. وعزاؤنا واحد لعائلة الشهيد، عائلة الشهيد عزاؤنا واحد. مات الوطن وحاجيلي. لا إله إلا الله.
الشهيد حبيب الله لا إله إلا الله عجيب حبيب الله لا إله إلا الله وعبد الله حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله إلا الله علينا المصطفى والجبار علينا بفضلك مولانا شهود علينا وليد المنطقة والجبار علينا بفضلك مولانا شهود علينا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربنا حبيب الله لا إله إلا الله حبيب الله لا إله
الشهيد حبيب الله لا إله إلا الله وحاجي لي حبيب الله لا إله إلا الله عبد الله حبيب الله لا إله إلا الله الشهيد حبيب الله لا إله إلا الله علينا في فضلك مولانا جود علينا
وإليك مقطع وتصبر علينا في فضلك مولانا جود علينا وإليك مقطع وتصبر علينا في فضلك مولانا جود علينا وإليك مقطع وتصبر علينا في فضلك مولانا جود علينا وإليك مقطع وتصبر علينا في فضلك مولانا جود حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب
لا إله إلا الله وحاشي لي حبيب الله وحاشي لي حبيب الله وحاشي لي حبيب الله لا إله إلا الله وحاشي لي حبيب الله والشهيد حبيب الله لا إله إلا الله وعز الله حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله إلا الله وحجيري حبيب الله لا إله إلا الله وعبد الله حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله إلا الله وحجيري حبيب الله لا إله إلا الله وعبد الله حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله وحاشي لي حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله لا اله الا الله والشهيد حبيب الله لا اله الا الله وحاشي لي حبيب الله لا اله الا الله والشهيد حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله والشهيد حبيب الله لا اله الا الله وحاجي حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله لا اله الا الله والشهيد حبيب الله لا اله الا الله وحاجي حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله لا اله الا الله والشهيد حبيب الله لا اله وحاجيني حبيب الله لا إله إلا الله وعبد الله حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله إلا الله وحاجيني حبيب الله لا إله إلا الله وعبد الله حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله وحاجيني حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله لا اله الا الله والشهيد حبيب الله لا اله الا الله وحاجيني حبيب الله لا اله الا الله وعبد الله حبيب الله لا اله الا الله والشهيد حبيب الله لا اله الا الله وحاجيني حبيب الله لا اله حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله إلا الله وحاجيني حبيب الله لا إله إلا الله وعبد الله حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله إلا الله وحاجيني حبيب الله لا إله إلا الله وعبد الله حبيب الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا نعرف رضاك ولا باب واقفه لا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين والمولى لا نسعى رضاك ولا باب واقفه لا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين والمولى لا نسعى رضاك ولا باب واقفه لا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين لا سواك يا أرحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك على باب واقفين ولا يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك على باب واقفين ولا يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك على باب واقفين ولا يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك وعلى بابك واقفين ولا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك وعلى بابك واقفين ولا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك وعلى بابك واقفين ولا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك
تكفيك ولا من يرحمنا سواك يا ارحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك وعلى باب سلاخيفك ولا من يرحمنا سواك يا ارحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك وعلى باب سلاخيفك يا ارحم الراحمين وعلى باب واقفين لا من يرحمنا سواك يا ارحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك وعلى باب واقفين لا من يرحمنا سواك يا ارحم الراحمين ومولانا نسعى ورضاك وعلى باب واقفين لا من يرحمنا سواك يا ارحم الراحمين Thank you.
فوق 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 شيفر في قمة الهدف.
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وعلى بابك واقفين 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 يا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين ولا ننسى وريدك وعلى بابك واقفين ولا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين ولا ننسى وريدك وعلى بابك واقفين ولا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين ولا ننسى وريدك وعلى بابك واقفين ولا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين مولانا نسعى وريدك وعلى بابك واقفين يا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين مولانا نسعى وريدك وعلى بابك واقفين يا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين مولانا نسعى وريدك وعلى بابك واقفين يا من يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين وعلى بابك واقفين والشاهد حبيب الله لا إله إلا الله والشاهد حبيب الله والشاهد حبيب الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وليك من طغى وتجبر علينا
بفضلك مولانا جود علينا ويليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود علينا ويليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود علينا ويليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود علينا ويليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود علينا ويليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود علينا جي عندي راح بفضلك مولانا جود علينا وهليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود علينا وهليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود علينا وهليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود علينا وهليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود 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 علينا وليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا جود علينا وليك من طغى وتجبر علينا بفضلك مولانا